غنقلبك. الجوامع راه غيبقاو بلاش. وانا مالي ومال الجامع. أزول ولن نزول، الإسلام سيزول. شوفوا الفيديو هذا، caméra cachée يعملها في كثير بلدان إسلامية، نفس الشيء لا أعمم of course. كيف المحمدي والمحمدية تموت ويموت على النقود دولار، على حفنة من دولارات يبيع نبيه، يبيع إلهه، يبيع مساجده، يبيع أمه، ينزع سرواله. لا أعمم، أستثني قليل دائما. شوفوا يعني ستروا بأن نقود المسجد قالها يعني في كل البلاد الإسلامية، لا بلاد إسلامية يعني توقع، قال هذا المسجد نساها واحد، بعد تقول ما يهمش في رب المسجد هكا يعني المعنى ايش يهمني في المسجد؟ قال البوق المكبر، ايش يهمني في المكبر؟ ينهق عبارة يعني يغوط، ما اعطيني فلوس، ما يهمنيش في المسجد، ما يهمنيش يجب تقسم معايا. هو نساها واحد والاخر يمثل عليها. تشوف يعني خلاصه، وعمل كثير فيديوهات الشخص هذا في كل البلدان الاسلامية، راهو مش بلاد معينة، حتى تونس، مصر، كل يعني يموتوا على الفلوس، النقود. عمل فيديوهات caméra cachée يقول لهم انت زوجتي، هو خايب ومخيب روحه وعامل سلالة مقطعه، تقول له لا مش زوجتك برا انت نقبل، بعدين يوريها فلوس، يقول لها راني هذه باش نعطيها، الفلوس انت راجلي، انت كنت راجلي، انا امك، ما كانت تقول له لا انا امك، يعني ما راها فلوس انا امك، يقول لها امي، يقول لها شو هذا المنظر هذا؟ يعني امك لا، تقول له المرأة لا ابعد علي، بعدين يوريها فلوس، انا امك، هي انا امك ونسيتك، يعني يموتوا على النقود. زينة الحياة المال والبنون، تكاثروا كل كلاب والشارع يا ربي، احترامي للكلاب لو عمم of course دائما، لكن يموتوا. محمد خلاهم يموتوا على الفلوس، يعطوا صعكتهم، يعطوا خرقهم، يعطوا بنتهم، يعطوا، ما يهموش المسجد، لا الله ولا محمد ولا فهمتوا؟ هذا ايش حبيت نوري لكم، بانه مش دين هذا اللي في قتل والذبح والسبي والضراط والواحد، مش دين، فهمتوا؟ يعني هذا حبيت نوريكم النقطة هذه، ما يهمش، وحتى يعني الخمس الله ورسوله للرسول والفي ملايين وكل شيء، يعني نقود بازي عن الدين، على النقود وعلى القتل والذبح والسبي واللواط والدعارة. هذه حقيقة، أنا نعرف آيات الكل وتفاسير الكل. يعني غربية لا، غربية ما يهمها النقود، لا ما يهمها، الأمريكانية الأوروبية لا، أما الصلعومية والصلاعمة واو، حتى بالزواج تعطي نقود المهر، عقد النكاح تعطي الدولارات لأبوها، وهذا يقولوا له زواج، يكذبوا عقد نكاح، وتاخذ المرأة تنكحها كما تحب تمشي يعني. وأنا تقول لها طلق ثلاث، يهزها واحد أخر ينكحها، تعطيه نقود. هذا هو الإسلام، ما تكذبوا علينا، مش دين هذا. لو عمم دائما احترامي للمسلمين قليلين، لكن تموتوا عن نقود. نعرف no money no honey no funny، لكن هذا في الدول الصلعومية، الغرب لا. الفتاة إذا كما تعجبها في منظرك وتعرفك كويس وتفدلك معاها تضحكها وتعمل، ما تحبك وما تمسلها شعرها. في الدول الإسلامية عامة بالنقود تنكح كما تحب، فهمت؟ لا وعامة of course، استثني قليل. هذه حقيقة المحمدية الإسلام، فهمتوا؟ أنا تفاجأت كثير جدوات عنده المرأة يعني تموت على النقود، دينها النقود دولار، ما دينها لا الله ولا وحتى الرجل ولا محمد لا حتى شيء. استثني قليل قليل كي يا محمد. شاهدوا الفيديو. هاي هاي نكور الليعك وغادي نكين هان اكازير عليع، حيت الدوار كامل راه ما كيسمعناش، حيت البرد ملي كنأذن ما عندناش البوق ما كيسمعوناش. ودابا مشيت عند واحد المحسنين، وهذوك المحسنين وراهم تفارضوا ليا غنشري البوق، دابا الدوار كامل غيولي يصلي، وراه مع الصباح وما كيسمعونيش. ودابا غادي نبقى نهضر معاهم بالبوق، نأذن بالبوق والدوار كامل غيولي يصلي. انا جمعت لهم فلوس دايرة في الساكنة، هي غادي نشري بها البوق والدوار كامل غيولي يصلي، صافي ما بقى. دايرة اختي بخير، ماشي مزيان. اختي بغيت نسولك الا كان ممكن، انت ما عندك حتى شي حاجة حاطاها حداك هنايا؟ ما عندي والو. ما عندي والو. ما عندك حتى حاجة؟ بحيت دابا جالس انا ليه وضربت على واحد الحاجة محطوطة هنايا وقلت واقيلا راه ما ديال حتى واحد ناخذها. لا ماشي ديالها، ناخذها هانيه. ويلي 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 ويلي. شي مليون هادي. وراه واحد السيد كان دابا جالس وقال لك غيديروا من واحد السيد في الجامع. كيفاش؟ هذا واحد السيد كان جالس دابا هنا قال لك يبني يدير به البوق ديال الجامع. قلت لك ال sac واش داير؟ قلتي فكرتو دابا هاد كان جالس حدايا. جا شي واحد هنايا؟ كان جالس هنايا قال. وهاد ال sac هذا عاد باش جيتي ولا كيفاش؟ لا كان فقدتي الذاكرة قبيلة. شوف نديرو انا واحد الحل، نقسموا هاد الفلوس هادشي اللي بيناتنا. نقسموا هادشي. كيفاش قسموا هادشي؟ النص بالنص. علاش زعما حيت لقينا بجوج؟ واش هو حيت انا شفت لي. لا ولكن دابا هذا شنو هو؟ iPhone X Max ياك ولا X Max ولا W؟ المهم غنقسموا W ما كاينش ياك. زوين زوين واعر، فيه 4 د العينين. شو ديت التليفون دينا الفلوس. ويلي والله لا الفلوس هي كلشي. ديت التليفون دينا الفلوس. ديت التليفون. اش كيصوني؟ راه نجاوبوها. راه نجاوبوها. نطيش له البالون. كيفاش طيش ليه البالون؟ نقولوا انا ماشي قاني طرية. علاش؟ نطيش له البالون. علاش علاش؟ علاش؟ باش نقسموا الفلوس اصاحبي. ويلي والله نقولوا ليه حنا ما كاينينش هنايا. ما كاينينش. واش غيدير بهم هو؟ وبالراس وداكشي كيبقى شغل. بلاتي بلاتي خويا راه هذيك المحسنين تفرضوا لينا باش نشريو البوق باش نبقى نأذن مع الفجر. راه كنبغي نأذن ما كيسمعونيش الناس، غنشري البوق باش يبقى يسمعوني. دابا انت هاد الفلوس اللي كاين هنا في ال sac باغي تشري بهم بوق للجامع باش يأذن الجوامع. لا باش يبقى يسمعوني الدوار ينوضوا يصليو مع الفجر. ودابا راه خصو الجامع ويصلي بالناس. شنو انا ماشي سوقي، راه الفلوس نقسموهم دابا انا وياك. ودابا باغي نردو لخونا. انا ما باغاش نردو لخونا. ويلي انا غنمشي تهلاي بسلامه. والله ما ديهم. شنو مالك مريض ولا؟ والله ما ديهم. علاش؟ هكاك. راه الفلوس وديت التليفون. علاش وديت التليفون؟ واش مالك حماق ولا؟ كيفاش؟ وانتي ابلات شوف انا نلقى لك الحل. ها هو كيصور. انا وكشي بحال دابا ما عطيتش الفلوس. الفلوس ما عيطرجعش، عندي الفلوس وديت التليفون. ويلي صافي قوليها لي. انا نقولها ولكن ما كنعرفش نهضر بالعربية، ما نهضرش معاه بالعربية. لا ماشي شوف صافي دوي معاه بالعربية دابا نيشان بلا ما نتفلاو عليه ما والو، جيه من الاخر. شنو يشوف ملي غايقول لك الجامع عطية. ها قولي ليه. الو اختي اتقي الله، راه فلوس المحسنين. ما غنتقى الله لا والو، شتك تخلي صاكك هنا، ال sac عندي. ماشي حشومه. ماشي حشومه. عطية الحل شنو يدير. شنو ندير دابا؟ شوف من دبرتي هاد الفلوس تمشي تولي تدبرهم ولا طلع فوق الصمعه ديال الجامع وأذن. انا ما عندي ما ندير لك ولا جيب ديك البوق اللي كيبقاو يغوتوا به في هكا البطاطاك. انا ما عندي ما ندير لك اخاي. ردو. لا ما كيفاش نردو، ما عيطرادش. صافي شوف ما عيطرادش. شوف انا غناخذ هاد الفلوس والتليفون وانا نقول لك فين تلاقاني وتلاقاني. هادي راه غنشدر حبه. شوفي سيري تيري والله تيري والله ما نتفك معك بالله. راه شي حجره فين هي؟ انت كيفاش حجره؟ والله ما نتفك. اش غنقول لك؟ اش غنقول لك؟ علاش مالك مريض ولا ولا غادي ربي اقسم بالله ما نتفك معك. وارى التليفون دابا. شنو هو؟ حيدي. ما حيد. اجي نتفاهم اجي نتفاهم اجي نتفاهم. هادشي شوف غندير واحد الحل زوين. انت انا غنعطيك شحال عندك من عام؟ عندي 21 عام. غنعطيك 210 دراهم. واش كتضحك عليا ولا صاحبك كنرضع صبعي ولا؟ عطلقي. واش الجوامع راه غيبقاو بلاش؟ وانا مالي ومال الجامع. وشكون اللي غيأذن؟ اللي كيصليو فيهم يمشيو يجمعوا الفلوس ويديروا فيهم. وراه الجمع. راه قسما بالله تعنضربك بشي كروشه غنقلبك وحيد اصاحبي. وحيد. والناس غيبقاو بلا صلاة. والله تنقول لهم كتكريسيني. لا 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 صافي صافي اجي جلسي نتفاهموا. اجي شدي تليفونك شدي. انت شدي فيه عاوتاني. انت شوف انا غنسولك واحد السؤال دابا يفهمك واحد القضية. دابا تيا دابا انت غنفهمك. ها هو دابا ها هو التليفون غنردوه ياك وفلوس هما لداخل ياك. دابا نجاوبوا هذا صافي اخر مرة. ما عنديش الفلوس. ما عنديهمش. صافي قوليها ليه باش نقطع باش نتفاهموا انا وياك. يلا انا نجاوبو. سبي او خيي. اسمع نقول لك اخر كلمة. سمعت ال sac ما عيداشي وبلا ما تولي تصوني. هاد التليفون ما عيتفورماطا صافي. اسمع نقول لك كلمة وقطعي. يلاه نهضر. راكي شاركتي معنا في كاميرا خفيه. دابا انت كتصورني الا شافوني الدار ديالنا ولا شي حاجة وداير لي هاد الشوهه هادي. لا شوف انت اسمع لي. انت كاين حل واحد. انا ندور معاك ياك ونغطي لك وجهك ما غيبانش وديرها كاميرا خفيه كنصورو الا بغيتي تباني معايا. وراه دبر عليا.